مساء الخير، مساء الأنوار داخل الوطن وخارج الوطن. اليوم رجعت معكم بواحد الوصفة. هاد الوصفة كنصوبها الفصل الشتاء، كنصوبها على بكري وكنخليها تخمر الفصل الشتاء، تصلح للكحة ولا للروح وكترفع المناعة. اش كنحتاجو في هاد الوصفة؟ كنحتاج زيت البلدية والعسل الحر وراس ديال الثومه وجوج معالق هنايا ديال القزبر، حبوب القزبر اليابس حتى هو تيرفع المناعه. وعندي هنايا واحد المعلقه ديال زريعه الكتان وجوج معالق ديال الزنجلان ما محمرينش، غير مغسولين ومنقين. كنحتاج هنايا الرابعه ديال الكرموس، الشريحه، يعني الشريحه راه مسحتها، ما تغسلوهاش، الا غسلتوها راه غادي تغمال لكم، غدير لكم الصوفه. غير مسحتها ونقيتها من الداخل، محيت الداخل كيكون فيها بحال داك السوس ولا دويدات بحال هكا. تنحلها ومن بعد تنقطعها حيت الا قطعتوها هكا كاين اللي كيدير ليها هكا ولكن ما كتطلقش داك اللب ديالها في زيت العود. ملي كتقطعها بحال هكا كتطلق داك اللب ديالها. تقطعوها بحال هكا، نجيب واحد الموس بحال هكا بحال هكا، تندير ليها راه دابا ممسوحه ومحلوله هكا بحال هكا. تنقطعها على 4 بحال هكا هكا مقطعه احسن من اللي ديريها مكموله وتتعرفي وتتنقيها وتتعرفي بعدا شنو فيها. على حسب الثومه، هذا راس ديال الثومه، كركوبه ديال الثومه، واللي بغى يزيد الثومه يزيدها. دابا غادي نجيب القرعه ديالنا، القرعه تكون معقمه ومغسوله وممسوحه، ما يكون فيها لا ماء لا والو، باش ما يدير لكمش الصوفه. بسم الله. كنبدا بهاد الكريمطات بحال هكا، بحال هكا. كندير زريعه الكتان، ها هي. كندير هذا حبوب القزبر اليابس حتى هو زوين تيرفع المناعه، وجوج معالق ديال الزنجلان. شوفوا كندير جوج معالق ديال العسل الحر، هانتوما شوفوا. كنجيب هاد الثومه هادي ما تنحكهاش، كندير ليها غير بالحجره هكا بعد ما تحين الحجره بلا ما هانتوما شوفوا بحال هكا، هي بحال هكا. ها
نفرشخها كامله ونرجع معكم. دابا بعد ما هرست داك الثومه فرشختها هكا، ولا قطعوها بالموس نتوما، ما تحكوهاش، قطعوها بالموس ولا هرسوها بالحجره ولا. بسم الله بسم الله يا ربي امين. تبقى لك دابا هذا مثلا عام كامل ما تخسر ما والو. بسم الله. بحال هكا غنزيد واحد شويه ديال زيت العود بحال هكا صافي ليه الكفايه. ندير ليها دابا بحال هكا بلاتي، ندير ليها واحد لاستيك هكذا ونشدها بحال هكا. دابا نديرها بابي الومنيوم نحطها في واحد البلاكار ونخليها مع وقت الحال بارد وجاتنا داك الكحه ولا الروح تنهزو معلقه منها نشربوها وبالشفاء ان شاء الله. ان شاء الله الفيديو القادم مع وصفات اخرى جديده، وخليت لكم راحه البال.